رفيقتي فتحت بزنس وأنا صفيت بلا شغل. بتتذكر آخر مرة حسيت إنه كل شي عم تعمله مو كافي؟ أنا بتذكر كتير منيح، كنت تعبانة وكان عندي ضغط شغل كتير. فتحت انستغرام وشفت رفيقتي فاتحة بزنس جديد، وقتها حسيت حالي إني ماني عم بعمل شي. رغم كل المحاولات والشغل والتعب حسيت إني كل شي عم بعمله مو كافي. طيب ليه عم بصير معنا هيك؟ ببساطة لأنه عم نعيش بعصر المقارنة. وين ما منروح ومع مين ما منحكي، وبس نفتح موبايلاتنا منشوف حدا ارتبط، حدا سافر، حدا نجح. وحتى لو منحبهم منقارن حالنا لا إراديا فيهم ومنحس حالنا ناقصين. عقل الإنسان مبرمج على المقارنة من آلاف السنين لأنه كانت وسيلة بقاء. أنا أقوى، أنا أسرع، إذا أنا آمن أكثر. بس المشكلة اليوم إنه المقارنة صارت مع ناس ما بنعرف شو في ورا صورهم. في دراسة نشرت بمجلة أمريكية أكدت أنه تقليل استخدام السوشيال ميديا 30 دقيقة يومياً ولمدة 3 أسابيع بخفف من أعراض الاكتئاب عند المشاركين، والسبب الرئيسي هو التخفيف من المقارنة اليومية. اليوم نحن عم نقارن تعبنا بستوري مليان ضحك، ووجعنا بفلتر بيخفي كل الملامح، صمتنا ببوست مليان حكي وألوان. ومين منا ما بيعرف إنه الوجع ما بنحط بستوري. المقارنة مو بس بينك وبين حالك، أحياناً بتكون مفروض علينا. شوف رفيقك شو عمل، بنت خالتك سبقتك، وهون بتكون المقارنة وسيلة ضغط بدل ما تكون أداة تحفيز. بالمقابل مو كل مقارنة غلط، أحياناً بتكون دافع وقت تشوف حدا تعب ونجح، وهون بنقول لحالنا ليش لا؟ في عالم تتحمل المقارنة وبتستغلها لحتى تتطور، وفي عالم ممكن المقارنة تكسرها. أحياناً ما بنحكي شي بس عقلنا بيكون عم بقارن من دون ما نستوعب، وهون بيكون التأثير أخطر لأنه بنكون عم نحكم على حالنا بالصمت ونجلد ذاتنا من دون ما ننتبه. طيب شو الحل؟ أكيد ما فينا نمنع حالنا من المقارنة لأنه عقلنا بيعملها تلقائيا. الحل هو ندرب حالنا نكون راضيين، والرضا مو يعني نوقف نتحسن، أكيد لا، يعني نحب مكاننا الصح ونآمن إنه كل شخص عنده رحلته الخاصة. الرضا هو الشيء الوحيد اللي بيقدر يوقف دوامة أنا مو كافي. بالنهاية المقارنة رح تضل موجودة، بس إذا صارت مرآة مشوهة رح تنسينا مين نحنا، رح تخلينا نشوف حالنا أقل، مو لأنه نحنا أقل، لأنه نحنا نسينا كيف نكون ممتنين. لهيك قارن حالك بحالك وقارن اليوم بمبارح. وإنت خبرني بالتعليقات، إمتى بتشوف المقارنة صح وإمتى بتشوفها غلط؟